خوتي السلام عليكم، معكم محمد. نقول لكم خوتي بارك الله فيكم والله يحفظكم. الناس كاع وحمراوه وكاع اللي راهم دايرين في les pages ودايرين تصاويري وراهم متهولين. يقول لكم تعالى، يقول لكم محمد عاونوني ونحتاج مساعدة مادية ومنا. نقول لكم خوتي انا ما هضرتش هاد الهضرة، انا مانيش نقول عاونوني، وهذه تاع راهم يقولوا لمو له ومنا ومنا. نقول لكم خوتي الله يحفظكم، parce que كاين ناس ما على بالهاش كاين واش مكان. نقول لكم معليش الله يحفظكم خوتي، اللي حاول واللي بغى واللي من الله يحفظه. المهم خوتي انا ما قلتش نحتاج مساعدة، نحتاج مساعدة تاع باش نداوي روحي، ماشي نحتاج مساعدة مادية ولا لا مولي ولا لا. الحمد لله يا ربي، ياه بارك الله فيكم كاع كيما درتو. وبغيت نوصل واحد ال message صغير، هذا ماذا بيا نوصل لكم هذا ال message، ان شاء الله partagez ال maximum باش كاع يوصلهم. يا انا ان شاء الله بربي اليوم غادي ندخل ندير زوج تاع les opérations، غادي ندخل ندير opération وحده على راسي وحده في المخ، خاطر لقاو لي الدم مكبد لي في المخ. غادي ندير زوج تاع les opérations اليوم ان شاء الله. نطلب منكم حاجة واحدة كاع، تدعوا لي ربي معاكم، اللي يصلي لي ربي معاه في السجود، واللي ندعوا لي ربي معاكم وصاي، كثروا لي غير الدعاء وصاي. هذا ما كان صح اخوتي. وانا ما قلتش تعاونوني ولا يمولي وهذا الشكيل هذا وكاع، كاع ما هضرتش انا هاد الهضرة تاع ليمولي وعاونوني ونحتاج ليمولي باش ندير عملية. انا هاد الصوالح ما هضرتهمش خوتي، وماذا بكم خوتي درت لكم هاد الفيديو spécial ليكم، وماذا بكم خوتي انا دروك ان شاء الله راني رايح باش ندخل ال bloc ندير عملية دروك. شو ولا قلت قبل ما ندخل غادي نخليكم هاد ال message باش تدعوا لي ربي، نسحق من عندكم غير الدعاء. هذا ما كان خوتي، واللي جاو شافوني مرحبا بهم خوتي وبارك الله فيهم، وفي اي وقت ان شاء الله، واللي يبغي يجي يشوفني مرحبا به تاني. بارك الله فيكم خوتي، وان شاء الله ما يكون غير الخير بربي، نطلبوا ربي ان شاء الله حنايا ما يكون غير الخير. الله يحفظكم، بارك الله فيكم خوتي.